السلام عليكم ومرحبا بكم مجددا على قناة تعلم اللغة الفرنسية. من بعد ما تكلمنا في الحلقة السابقة اللي كانت الحلقة الأولى من السلسلة ديال لي فالور دي مود، تكلمنا على المود ديال لانديكاتيف. في هذه الحلقة هذه غادي نتكلموا على السبجونكتيف وغادي نتعرفوا على الاستعمالات ديالو وفوقاش كنستعملوه، يعني مقارنة مع لي مود الآخرين. نفوتو ونشوفوا ان لو سبجونكتيف اي لو مود دو لانسيرتيتود. يعني السبجونكتيف هو عكس لانديكاتيف. لانديكاتيف كيطرى على شي حاجه سيغتان اولا سيغ اولا شي حاجه اللي واقعيه وجديه، اما السبجونكتيف هو العكس ديالو، كيكون اما احتمال اما فيه الشك وما الى غير ذلك. نشوفوا هاد المعطيات. Elle peut servir à donner un ordre, un conseil, une possibilité, un souhait, un doute, ان سنتيمون ان ديزير اتسيتيرا. اللي كنستعملوه في واحد الامر ولا في واحد النصيحه، في واحد البوسيبيليتي، في واحد التمني، الشك، واحد الاحساس، واحد الرغبه وما الى غير ذلك. يعني هادو الاستعمالات ديال السبجونكتيف. نشوفو دي زيكزامبل. جيمغي كيل ريوسيس، هنايا عندنا الرغبه اولا الديزير. عندنا المثال الثاني فويي اسكيل بارت à l'heure، هنا عندنا واحد لوردر اولا واحد الامر. كما كتلاحظوا باللون الاخضر هذاك هو السبجونكتيف، يعني التصريف ديالهم في السبجونكتيف. وكما كتلاحظوا عندنا كو، يعني راه بالكغا، يعني تا هذاك واحد المحدد ديال السبجونكتيف. كيكون عندنا كو مع السي جي ومع الفيرب. نفوتو نشوفو امثله اخرى. عندنا جو سي كيل فياندغا، هذا في الانديكاتيف. نشوفو درنا غير المقارنه. نشوفو سبجونكتيف جو دوت كيل فيان، ادميتون كيل فيان. كما كتلاحظوا علاش استعملنا فيان في السبجونكتيف وفي الاول استعملنا في الانديكاتيف. لماذا؟ لان عندنا جو سي، يعني انا اعرف، كيل فياندغا انا اعرف، يعني هذا السيغ كما قلنا شي حاجه واقعيه وشي حاجه يعني سيغ اي سيغتان. داكشي اللي استعملنا لانديكاتيف معاه. اما ملي قلنا جو دوت، يعني انا اشك ولا انا اظن، هنايا ما غاديش نستعملو لانديكاتيف، هنايا نستعملو السبجونكتيف بطبيعه الحال. ادميتون كيل فيان، هنا كذلك سبجونكتيف، يعني هما دي في انسيغتان او سيبوزي. نشوفو امثله اخرى. جو كران كيل نو فيان، جو سوي زورو كيل فيان. هنايا عندنا احاسيس، يعني جو كران في الاول انا مرعب ولا انا خائف ان ياتي، من ان ياتي. جو سوي زورو انا سعيد بان ياتي. هادو احاسيس، يعني هنا ما غاديش نقولو ما غاديش نستعملو في الانديكاتيف، وانما نستعملو السبجونكتيف. لماذا؟ لان عندنا دي سونتيمون كما قلنا. Le subjonctif peut être employé dans des propositions indépendantes, mais on le trouve surtout dans des propositions subordonnées. يعني كنستعملوه كذلك في لي بروبوزيسيون أو الجمل المستقلة، وكذلك اي سيرتو في لي بروبوزيسيون سيبوردوني، يعني في الجمل اللي كيكون عندنا فيها جملة رئيسية وجملة تابعة لها. يعني كيكون عندنا جوج ديال الجمل ملاصقين في جملة واحدة. ولي بروبوزيسيون سيبوردوني يعني كنت درت عليهم درس بوحديتهم، يمكن لكم ترجعوا ليهم باش تستافدوا لو بغيتو تعمقوا. نكملوا نشوفوا المثال ديال دول لي زانديبوندونت، يعني لي بروبوزيسيون انديبوندونت. شوفوا الاستعمالات ديال السبجونكتيف. كو فو فو سوا رياليزي، هنا عندنا واحد لو سوي، واحد التمني ولا واحد الرجاء. هادو في جمل مستقلة، يعني كيكون عندنا غير فيرب واحد كونجيكي. كو جو كوميت ان اكت باغاي جامي، لا سيبوزيسيون هنايا عندنا، يعني كما قلنا هادو ديال السبجونكتيف. والفيرب اللي باللون الاخضر كيكون في السبجونكتيف. لماذا؟ لان المعنى كنشوفو المعنى د الجمله. واش التمني، الا كان تمني راه ميمكنناش نستعملو الانديكاتيف.
كوميت كذلك سيبوزيسيون، ولا اللي تكلمنا عليه من قبل يعني لي سونتيمون، لو ديزير اتسيتيرا. نكملو دابا شفنا الجمل المستقلة، نشوفو الجمل اللي عندهم سيبوردوني، يعني جملة ملاصقة مع جملة في جملة وحدة، يعني كتكون جملة برانسيبال وجملة تابعة لها. Le subjonctif est obligatoire après certaines conjonctions ou locutions conjonctives، يعني كيكون ضروري نستعملو السبجونكتيف من بعد واحد الحروف العطف ديال سيبورديناسيون اللي كيتسماو دي سوبوردونون ولا دي كونجونكسيون. نشوفو ملي كيكونو من بعد لي كونجونكسيون دوطون. على سبيل المثال هاد الحروف العطف avant que، jusqu'à ce que، en attendant que، هادو يعني ملي كيكونو لنا هادو فلوطون ضروري كنستعملو موراهم سبجونكتيف. نشوفو المثال on abat les arbres avant qu'ils ne gèlent، كما كتلاحظوا جيل في سبجونكتيف. لماذا؟ لأننا عندنا avant que. نشوفو الكونجونكسيون ديال لو كرانت، يعني ملي كتكون عندنا كونجونكسيون دو كرانت اولا الخوف اولا الرعب وما الى غير ذلك، كذلك كنستعملو سبجونكتيف، بحال على سبيل المثال دو بور كو اولا دو كرانت كو. نشوفو مثال elle ne lui accorda pas assez de danse de crainte qu'il ne lui écrasât les orteils، يعني ملي عندنا دو كرانت كي دو كرانت كو اللي هي باللون الاسود الغامق، موراها استعملنا ضروري ضروري نستعملو سبجونكتيف، الفيرب نصرفوه في السبجونكتيف وليس في الانديكاتيف او لا حاجه اخرى. كما كتلاحظوا باللون الاخضر اكرازا، عندنا لو بيت، عندنا بور كو او افان كو. نشوفوا المثال parlez fort pour qu'on vous entende، يعني entende استعملناها في السبجونكتيف. لماذا؟ لانها تبعنا لواحد كونجونكسيون لي دو بيت يعني بور كو. الفوتو نشوفو لوبوزيسيون bien que ou la كو. نشوفو مثال bien qu'elle ait raison je ne suivrai pas son conseil، يعني مور bien que عندنا سبجونكتيف. نشوفو الكونديسيون كذلك à condition que pourvu que à supposer que. نشوفو المثال le voyage aura lieu à condition que ce détail soit réglé، يعني كذلك استعملنا سبجونكتيف. نشوفو لا كوز عاوتاني soit que qu'il hésite soit qu'il n'ait pas reçu la lettre et ne répond pas، يعني كذلك من بعد هاد حروف العطف ديال soit que استعملنا سبجونكتيف. دو كونسيكونس ولا النتيجة trop pour que. شوفو المثال ce sac est trop lourd pour qu'un enfant puisse le porter، كذلك puisse هي في السبجونكتيف. لماذا؟ لأنها جات مور pour que. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الدرس بعد ما تعرفنا على استعمالات ديال السبجونكتيف وفوقاش كنستعملوه مقارنة مع لي مود الاخرين. يعني كما قلنا كيكون عندنا واحد التمني، واحد الاحساس، واحد لي سونتيمون، واحد الرغبة، وكذلك في الجمل المستقلة والجمل اللي عندها جمل تابعة لها كما شفنا في الأمثلة الأخيرة. يعني تعرفنا استعمالات أو لا لومبلوا ديال المود سبجونكتيف. وبلا ما نزيد نطول عليكم، ما تنساوش تبارطاجيو مع الأصدقاء ديالكم باش تعمل فائدة، وتابوناو باش يوصلكم جديد الفيديوهات. وفي الدرس القادم غادي نتكلموا على الكونديسيونيل اللي هو المود الثالث. وما بقى لي الا نودعكم ومع السلامه.